بسم الله، راح ندير لكم واحد الفطائر ساهلين ماهلين في دقيقة يوجدوا. عندك فرينه، شوية دقيق، شوية سميد، شوية ملح، تبلي تحصلي على عجينه تعجنيها 2 دقائق، تقسميها وديريها كويرات وتخليهم يرتاحوا. السر هنا لازم يرتاحوا مليح. هذا مكان الحشو على حسب الرغبة. انا درت هذا الحشو لذيذ لذيذ جدا، ديروه لولادكم فيه الفايدة. عندي ملفوف كرومب، عندي لونين، قطعته شرائح صغيرة، قطع صغيرة، مع شوية بصل اخضر ثاني قطعته بصل، وطيبت مشكشوكه مع شوية طمطم، حاب شوية طمطم باط، المهم تكون شوية ناشفة ما تكونش فيها الماء، وشوية ملح، شوية فلفل كحل وخلاص، وبطاطا. هذا مكان. تفتحي مليح العجينة، تكون رقيقه بزاف، العجينة رقيقه قد ما تقدري، والطريقة كما راكي تشوفي في الفيديو. ديري هذاك الحشو، ديري شوية فرماج اللي عندك ديريها، وتسكري وتحطيها à côté، وتكملي باقي العجينات. شوفي تقدري ديريهم من الصباح وكي تجي في الليل طيبيهم، روعه روعه direct طيبيهم، ما يخمروش في الزيت، لازم شوية تزودي الزيت في المقله. جاو روعه روعه، surtout الحشو نتاعها جا بنه عظيمة. الملفوف في الطريقة روعه، جربوه، والى فيديو قادم.